إيه اللي هيحصل بعد رجوع مريم لماردين؟ مريم بتفاجئ الكل، خصوصاً شيهان لما بتقرر ترجع ماردين من تاني. بس السؤال هنا، هل شيهان هيبعد عن عليا علشان مريم حبه القديم؟ ولا هيثبت إن مشاعره اتغيرت؟ طب ويا ترى عليا موقفها إيه لما تلاقي إن شيهان اللي حبته رجعت له حبيبته القديمة؟ هل هتنسحب بهدوء؟ ولا هتتمسك بحبها وتدخل في مواجهة؟ في تسريبات جديدة بتقول إن بداية الجزء الثاني قربت جداً، ومع البداية في شخصية جديدة هتدخل وهتشعل نار الغيرة في قلب شيهان. تفتكروا مين الشخصية دي؟ حد من الماضي؟ ولا مفاجأة جديدة تماماً؟ والمفاجآت لسه مخلصتش. أخو عليا هيظهر في الموسم الجديد، بس المفاجأة الأكبر، مين هو والد عليا الحقيقي؟ هل السر ده هيتكشف ولا لسه هنفضل مستنيين؟ الجزء الثاني فيه انضمامات قوية جداً هتفاجئ الكل، وفي كمان أسرار كتير وانتقامات وحقايا طال انتظارها. يا ترى أجمل هينتقم إزاي؟ هل ممكن يوصل لدرجة إنه يخطف دينيز؟ ولا ممكن يصدمنا بخطف عالية نفسها لما عالية ترجع القصر من تاني؟ بس المرة دي راجعة وهي واثقة من حب شيهان ليها، خصوصاً بعد ما زواجهم بقى واقع مش حلم، ودي هتكون صدمة كبيرة جداً لمينا. كمان العلاقة بين زيرين وكايا هتتوضح، والسر اللي حوالين الطفل هل هيتكشف أخيراً؟ ولا هيفضل مستخبي وسط كل الغموض ده؟ كل ده وأكتر هنعرفه في فيديو النهاردة. خليكم معايا للآخر علشان نكشف كل الأسرار ونعرف مين الأشخاص الجداد اللي انضموا للمسلسل. ليه مريم رجعت؟ هل لسه بتحب شيهان؟ وهل شيهان ممكن يقرر يسيب عليا علشان حبه القديم؟ ولا هيصدمنا بقرار محدش كان متوقعه؟ تابعوا معايا للآخر. قبل ما نبدأ، عندكم دقيقة؟ لو لسه مش مشتركين في القناة، يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. التسريبات الجديدة بتأكد خبر الكل مستنيها، كاسة مسلسل المدينة البعيدة راجعين ماردين من جديد، والتصوير هيبدأ أواخر شهر 7، يعني قربنا نشوف الموسم الثاني بعنينا. والمفاجأة الأكبر، أول حلقة هتتعرض في أواخر شهر 8، وده معناه إن المسلسل هيكون أول عمل شتوي يتعرض قبل ما يبدأ موسم باقي المسلسلات. وفي كمان مصادر بتقول إن ده السبب اللي خلى جوليزار تبتدي بالفعل كتابة سيناريو الجزء الثاني، يعني الشغل شغال على نار. بس دلوقتي السؤال اللي بيشغل الكل، إيه اللي هيحصل بعد رجوع مريم حبيبة شيهان القديمة لماردين؟ وإزاي هيتعامل شيهان مع رجوعها المفاجئ؟ هل هينسى كل اللي بينه وبين عالية ويرجع لحبه القديم؟ ولا هيقرر يستغنى عن كل حاجة علشان عالية، البنت اللي حبته بصدق؟ أول التسريبات القوية من مسلسل المدينة البعيدة الجزء الثاني. أول حاجة نبدأ بيها هي انضمام شخصيات جديدة هتغير مجرى الأحداث تماماً. وأول انضمام معانا هي شخصية مريم، حبيبة شيهان القديمة اللي سابت شيهان يوم فرحهم واختفت بسبب انتقامه منها. لكن دلوقتي مريم راجعة من تاني، راجعة لحياة شيهان بعد كل السنين دي. يا ترى إيه اللي هيحصل؟ هل شيهان هيقدر ينسى اللي حصل في الماضي؟ ولا رجوعها هيقلب حياته فوق تحت؟ تابعوا الفيديو للآخر، لأن في أسرار كتير عن شخصية مريم وأهدافها الحقيقية وسر رجوعها في التوقيت ده بالذات. وهقول لكم كمان موقف شيهان بعد رجوعها، هل هيختار مريم ولا هيفضل متمسك بعليا البنت اللي غيرت حياته؟ نيجي دلوقتي لتاني شخصية هتنضم لقصتنا، والد عليا. زي ما سمعتم، السر اللي اتخبى سنين طويلة قرب ينكشف. وتالت شخصية واللي هتكون مفاجأة حقيقية للجمهور، أخو عليا. أيوة، عليا هيكون ليها أخ، وده هيكون إضافة قوية جداً للقصة، خصوصاً إن عليا طول الوقت كانت حاسة إنها وحيدة وملهاش سند. بس ظهور العيلة دي هيغير حياتها تماماً، وهيديها إحساس بالأمان والحب لأول مرة، وهنشوف تطور كبير في شخصيتها، خصوصاً بعد ما تحس إن ليها أهل فعلاً. وآخر خبر بيأكد إن المدينة البعيدة هيكون أول مسلسل شتوي يتعرض الموسم الجاي، والتصوير هيبدأ بدري جداً، وفي شخصية جديدة هتدخل وهتكون بمثابة قنبلة في الأحداث، وهتولع نار الغيرة في قلب شيهان. تفتكروا مين الشخصية اللي هتخليه يفقد أعصابه ويغير موازين القصة كلها؟ كل ده وأكتر هنعرفه سوا. تابعوا الفيديو للآخر علشان نكمل باقي الأسرار.
ونكتشف المفاجآت الجاية في المدينة البعيدة الموسم الثاني. وننقل دلوقتي لجزء مهم جداً، سر الطفل اللي بين زيرين وكايا. القصة دي هتاخدنا في خط درامي جديد ومليان مشاعر وصراعات. ديمير هيعمل المستحيل علشان زيرين تفضل في حياته، لكن ديمير هيتعلق بيه كأنه ابنه فعلاً، وهيحب زيرين حب حقيقي، ومش هيقدر يتخيل إنها تبعد عنه. بس من هنا هتبدأ الحكاية تشتد. كايا اللي عمره ما عرف إن ليه طفل من زيرين، هل هيعرف الحقيقة؟ التوقعات بتقول إن كايا هيكتشف السر الكبير، والمفاجأة إن اللي هيقوله الحقيقة هو والد ديمير. ومن هنا هتبدأ نار الصراعات تشتعل من تاني بين كايا وديمير. كايا هيواجه ديمير مش بس علشان زيرين، لكن كمان علشان ابنه اللي عمره ما شافه واللي كبر بعيد عنه في حضن راجل تاني. ومن هنا بتتكرر حكاية أجمل وصداقات، ولكن المرة دي مع أبنائهم. ونروح دلوقتي للمينا والانتقام اللي ناوية عليه بعد ما تشوف بعينها رجوع عالية للقصر. مينا هتشوف الحب الحقيقي اللي بين شيهان وعالية، هيشوفوه قدامهم في كل تصرف، في نظرتهم لبعض، في طريقة كلامهم، في كل لحظة بيكونوا فيها مع بعض. ومن هنا هتبدأ نار الغيرة تاكل فيها. مينا مش هتسكت، هتحس إن عالية خدت منها كل حاجة وهتقرر تنتقم. والانتقام المرة دي مش عادي، هتستخدم السر الكبير اللي كانت مخبياه، سر دينيز. رغم تهديد شيهان ليها وتحذيره الواضح، مينا مش هتتراجع، وهتروح لأجمل وتقول له الحقيقة اللي هتقلب حياته. هو في الحقيقة بوران، ابنك وحفيدك دينيز. ودي هتكون صدمة كبيرة جداً لأجمل. هيدرك فجأة إنه كمان كان بعيد عن حفيده من غير ما يعرف. لكن الصدمة مش بس في كده، مينا هتكشف له أسرار تانية كانت مستخبية، وهو نفسه هيبدأ يحس بندم شديد لأنه كان سبب مباشر في موت ابنه من غير ما ياخد باله. ونكمل مع واحدة من أخطر اللحظات اللي هتقلب كل الموازين. بعد ما أجمل يعرف الحقيقة اللي محدش كان يتوقعها، ويكتشف إن بوران هو ابنه الحقيقي، وإن دينيز اللي بيشوفه كل يوم هو حفيده، الغضب هيسيطر عليه بشكل مرعب. الغضب المرة دي مش مجرد لحظة، دي نار سنين، نار فقد، نار ندم. أجمل هيحس إنه اتخدع، مش من أعدائه لكن من شيهان ومن صداقات. الاتنين عرفوا السر وسكتوا، حرموه من إنه يعرف ابنه، وحرموه من إنه يضم حفيده لحضنه وهو لسه صغير. وهنا تبدأ خطة أجمل المظلمة. هيقرر يعوض اللي راح، بس بطريقته. هيقول لنفسه لو ابني ضاع مني فحفيدي لازم أرجعه، حتى لو بالقوة. هيشوف إن صداقات ما تستحقش تربيه الطفل، وإنه أحق بيه هو الجد، هو اللي دمه ماشي في عروق الولد ده. والمصيبة إن أجمل مش هيتراجع، هيبدأ يخطط، ينفذ ويتحرك في السر. ويوم ما دينيز يختفي الدنيا كلها هتتقلب. لكن هنا يظهر تشيهان هيواجه أجمل، والمرة دي مش مجرد كلام، هيكون مستعد يضحي بكل حاجة علشان يرجع دينيز، حتى لو نفسه. عيلة عالية هتظهر بكل قوتها بعد سنين من الوحدة، وبعد ما كانت دايماً شايفة نفسها لوحدها وملهاش غير تشيهان. القدر هيفاجئنا وهيفاجئ عالية كمان. عيلة عالية الحقيقية هتدخل الأحداث بقوة، بس المفاجأة الأكبر، والد عالية هو اللي هيكون ورا كتير من الأسرار اللي كانت مستخبية. وتخيلوا معايا لو اتضح إن والد عالية هو اللي أمر بقتل بوران. اللحظة دي هتكون صدمة كبيرة لينا كلنا ولعالية نفسها. وده معناه إن الانتقام هنا مش هيكون سهل، لأن اللي حصل مش بس خيانة، ده دمار لعيلة كاملة. ومن ضمن المفاجآت كمان، عالية هيكون ليها أخ، ابن والدها. يعني هيكون في شخص جديد هيظهر وهيحمل اسم العيلة. والأهم، هيكون سند لعالية. لكن البداية مش هتكون وردي. في الأول هيكون في صراعات قوية بين عيلة شيهان وعيلة عالية، لأن والد عالية شخص ليه نفوذ كبير في ماردين واسمه معروف، وما بيقبلش الهزيمة بسهولة. بس في وسط كل ده العداوة هتتحول لتحالف. والد عالية وشيهان هيلاقوا نفسهم مضطرين يتعاونوا، سواء في إنقاذ دينيز بعد ما يتم خطفه، أو حتى في إنقاذ عالية نفسها لو اتعرضت للخطر. ودلوقتي ننتقل لأكتر لحظة هتغير كل الأحداث، رجوع مريم لماردين. اللحظة اللي محدش كان متوقعها، والمفاجأة اللي هتقلب كل حاجة فوق تحت. دلوقتي بيتم اختيار الشخصية اللي هتلعب دور مريم، حبيبة شيهان القديمة، البنت اللي سابته في عز ما كان بيحبها وغابت عن حياته في لحظة كسرته. بس خلونا نرجع ورا لحظة. شيهان حب عالية، حبها بصدق، وقدر يكسر خوفه ويعترف ليها وحتى بسها. ولأول مرة نشوفه حقيقي، مرتاح، وبيعيش مشاعر عمره ما حس بيها قبل كده.
وأخيراً لقينا الرومانسية اللي كنا مستنينها، عالية وجيهان مع بعض وكأن الحياة ابتدت ليهم من جديد. لكن اللي محدش كان في باله حصل. مريم رجعت. رجعت في توقيت قاتل، وقت ما جيهان حب عالية بجد. وهنا تبدأ الصدمة. جيهان يلاقي نفسه واقف بين اتنين، حبه القديم اللي كسر قلبه وحبه الحقيقي اللي داوى روحه. المشاعر هتتلخبط، بس الصدمة الأكبر إنه هيختار عالية. رغم إن مريم كانت كل حاجة زمان، إلا إنه هيعرف إنه عمره ما حب حد زي عالية. هي الوحيدة اللي لما دخلت حياته خلته يعرف يعني إيه أمان، ويعني إيه يكون محبوب بصدق. ورجوع مريم مش هيغير اللي جواه. بس تفتكروا مريم هتسكت ولا هتدخل في حرب صريحة؟ هل في أسرار جاية مع رجوعها؟ ومين هيتحمل الثمن في الآخر؟ كل ده هنعرفه سوا. استنوني وهقول لكم أول بأول تطورات الموسم الثاني من المدينة البعيدة، وأشوفكم الفيديو الجاي. سلام.